أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفناء الحسين. سلام الله عليكم سادتي أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعل آخر العهد مني لزيارتكم وخدمتكم ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فيما مضى من الدروس تطرقنا إلى الأوزان الشعرية. ما فائدة الأوزان الشعرية بالنسبة للرافض؟ الوزن الشعري مهم جدا بالنسبة للرافض، لكنه بنفس الوقت هنالك تفاصيل في الأوزان الشعرية كالتقطيع والتفعيلات وما شاكل. هذه تعتبر ثقافة عامة للرادود، لكن وين مبنى الفائدة؟ مبنى الفائدة في الوزن الشعري للرادود مو بس رادود شباب، لكنه أنا باعتبار أن نقول أنتم كلكم رواديد، حتى الخطيب حتى قارئ القرآن الرادود. احنا قلنا الوزن الشعري مهم جدا للرادود، لكن ياخذ وين عند الأهمية؟ قلنا التفعيلة والتقطيع والأوتار وما شاكل من ذلك التفاصيل الدقيقة في الصرف وفي التفعيلات الرادود في غنى عنه، يحتاج كثقافة عامة. نعم، اليوم أنا كرادود أبو أحط لك أقرأ، يعني مثلا أجي البحر الطويل شنو التفعيلة مالته؟ مفاعيل أو فاعلات الهجري، أو فاعلات، يعني لفلان وزن. هذا أنت وتقطيع البيت الشعري شلون يصير وكذا، وينقسم البيت الشعري إلى كذا وكذا، هذه تفاصيل طويلة ما راح أخوض فيها حتى لا أدوز. أنت يا أخي يفيدك، راح أعطيك البيت الوزن الشعري اسمه ومفتاح الوزن الشعري. ليش المفتاح أعطيك إياه أنت كرادود؟ كرادود مبتدئ، هسه بعد 10 سنوات جزء انت تقدر تعلم الوزن الشعري، جزء ما عرفت تعلم. لكن الان كمبتدئ انت تاخذ المفتاح حتى يكون عندك مفتاح موسيقي. ترى الشعر موسيقى، الشعر موسيقى كما هي المقامات موسيقى. الوزن الشعري موسيقى لانه لمجرد ان تطلع من الوزن تختل الاذن الموسيقيه عند المتلقي. مو فاليوم راح ناخذ البحر الطويل، وزن البحر الطويل. انا احكي بس انتم مسجلين، هذا الشيء يفيدك. انا البحر الطويل، لا البحر الطويل شباب، هذا الوزن مهم جدا. ليش مهم جدا؟ يجوز واحد يسال يقول ليش؟ كل الأوزان مهمة. ليش هذا البحر الطويل بالذات قلت عليه مهم؟ خلي بالك يا معك لا طويل الطول قلب. اكتب البحر الطويل وليش، ما هي أهمية البحر الطويل؟ فائدته شنو؟ أهميته شنو؟ وين نستعملها؟ البحر الطويل شباب، احنا عندنا بالردة مدرستين، المدرسة النجفية والمدرسة الكربلائية. هاي المدرستين مهمة جدا في المنبر الحسين. طبعا اكو مدارس غيرها للعلم، لكنه اللي موجودات في الساحة واللي ثبتت في الساحة واللي بقى في الساحة هن ذي لرصانتها وعلميته والدقية في التنفيذ وفي الإدارة. فهذا البحر أو هذا الطور أو هذا الوزن في الشعر الشعبي اللي هو البحر الطويل مهم جدا، يستعمل في الشوط الكربلائي، ردات الشوط الكربلائي. شنو هو الشوط الكربلائي؟ مثال زينب تدور على
وتنادي يا محسن. احسن. هذا الشوط الكربلائي. زين، هذا شلون يستعمل؟ وين يستعمل بالمجلس؟ ثقيل، نزله، فتحة مجلس. مرة شباب، مرة ندخل به طبعا للعلم، يعني هذا الشوط الكربلائي هذا بالتراث، لكن مو معنى هذا البحر سايد جت عرضي، مو معناها البحر طويل ما ينقرب غير هذا الطور. ترى ما عندنا، واحنا ليش قلنا الشعر موسيقى، فمثل ما ينقرب بهذا الطور ربما ينقرب بالعجن او بالكور. مو ها مو بالنزله ما تركز. فاذا هو مستفز، لا بس سريع مشابه. مشابه يعني حتى تثبيته تقريبا متشابهه الا بالاختلافات بس. فاذا اهميه البحر الطويل، وانا ليش اخذته هو اول واحد؟ لانه مهم، يستعمل في قصيدة المجلس، مو الفتح، قصيدة المجلس الرئيسية، ويستعمل أو من خلالها يهيئ للنزل، لأنه دائما عادة أن تكون المقطع الأخير أو المقطعين الأخيرات تكون تهيئة سريعة للنزل سريعة، يقرأها بعض الأحيان في بعض المواليد لا يكتفي بها. ليش يكتفي بها؟ لأنه عادة يكتب البحر الطويل ب6 مقاطع مو ب4 مع المقاصد. شلون 6؟ مثلا احنا عندنا هذه، مثلا عندنا كل قطره درب الشريان هذا تكتب اسمك يا حسين. هنا عندك النص مالنا شو يقول؟ يا هل عايش على رموش حلم كل لحظه يتجسم، سحر شوقك يا ابو الاكبر يسايا يرمي بخلايا الدم، جسد ومثلك كوكب. المهم مقطعين او شطرين 3 4 ثم يرجع الى المقاصد. بالبحر الطويل ينكتب ب8 وينكتب ب6، يعني مو 4، ينكتب 8 اشهر وينكتب ب6 اشهر وينكتب ب4 ايضا. فلذلك تشوف قصيدة البحر الطويل طويلة جدا، مو يعني القصيدة طويلة يسموها بحر طويل، لا ما لها قاعدة. تفعيلات طويلة. تفعيلات مفاعيل شباب كتبوا 4 أسئلة. مفاعيل فإذا هذه التفعيلات، هذا الأجلك أنت ما راح تستفاد من المفاعيل، بس اكتبها كمعلومة، لأنه راح تلاقيك بعض الأحيان يصير حديث بينك وبين أحد الأخوة مثلا للنقاش ويتذكر، حتى لازم أنت صافن ما تعرف، لا يصير عندك خلفية ثقافية شرعية متسلح بها، يعني أنت هذا خطك، هذا مسيرك. تقدر تتناقش ويا شاعر، حتى الشاعر تتناقش، بعض الأحيان يصير نقاش بينك وبين الشاعر على قصيدة ما، بس الشاعر مو نبي، يجوز كاتب تجريبه ونصاري بنفس الأحيان نفس الحين، لأنه ما بيناتهم بس حرف واحد، ناقص حرف زائد حرف ما يهم، بيناتهم بين التجريبه والنصاري اكو تداخل، مو هسه حتى بين التجريبه والهجر اكو تداخل تقارب، لانه بس الفاعلات الاخيره تختلف عنه، فلذلك يصير بينك وبين الشاعر حديث. فشو رايك الشاعر؟ قلت لا هذا بحر طويل، قلت لا هو بحر طويل، شلون عرف انه بحر طويل؟ قلت لي هذا مو فاعلات، مو مفاعيل، هذا مفاعيل فاعلات، مو؟ فهذه حتى من يسمعك المقابل صار في مجلس ما يقول لا هذا رجل متمكن، بعض الاحيان يتدارك، بعض الاحيان يجي القصيده مطبوعه بس بها كلمه خطا،
مو لازم يصير عنده متبنى شعري، لازم يصير عنده فكر شعري، لازم يصير عنده المام للشعر حتى يقدر يعبرها بسهوله. يعني مثلا بدل اللات يسويها مثلا حالات، هي مكتوبه بس مشهوره الحق من عندها مكتوبه لات، يجي يقراها لات شنو معناها؟ ما له معنى. مو ببغاء يعني يصير هذا قصد الرادود، مو ببغاء، مو ما يملي الشاعر او هو مكتوب على الورقه فقط يقرا، لا، يكون عنده درايه شعريه، عنده المام شعري، عنده ثقافه شعريه حتى يعني شلون يتجاوز ما يقع به من خطا. بعض الاحيان الشاعر خطأان وكثير يصير شاعر خطأان بكلمه، مو الرادود هو اللي يصححها مرات فوق المنبر ومرات من يكتب القصيده ويقراها يطلع عليها يقول لا هاي خطأ. مرات النقطه تكمل صور، فمو يجي يقرا بيت مثلا وبنهايته خلينا نقول وقع ومكتوبه لقع. احسن لقع شنو معناها؟ يقراها انا زين اصعد اقراها لقع على المنبر؟ ها؟ حتى الناس قاعد يقولها ايش مالك؟ معقوله؟ هذا انسان صعد وجاي وقاعد على المنبر ويقرا لي شيء بسيط. فاذا هاي الشباب الثقافه الشعريه والحس الشعري والذوق الشعري ضروري جدا، ومن ضروريات كمالات الرادود. الرادود بلا ذوق شعري ما ينفع، لانه طبعا لانه حتى اختياره على القصيده، شلون راح يوقع اختياره على القصيده اذا ما عنده ذوق بالشعر، اذا ما عنده احساس بالشعر، اذا ما عنده تفهم للشعر، اذا ما عنده فهم درايه قصيده من يقراها واللي يفهم معناها حتى يذوب وياها، حتى وياها يذوب يتفاعل مع القصيده. فشباب اليوم انا بعد ما اخذ اكثر من وقت يقول لي اخذت هواي، اخذت هذا البحر الطويل وجزاه الله خير المؤلف انطاكم هسه المفتاح اي قصائد من قصائد التراث البحر. جاسم يا شباب الدين يبني ويا ضواعي. كتبه جاسم يا شباب الدين يبني ويا ضواعي. جاسم يا شباب معروفه قصيده لحمزه يقرأ. كتبه اعتبره هذا عفوا هذا اعتبره هو مفتاح البحر الطويل. هسه من اقول لك بحر طويل وين تروح؟ قبل تتذكر جاسم يا شباب الدين يبني ويا ضواعي. واضح؟ هذا اعتبره مفتاح لوزن البحر الطويل عليه السلام. الشوط الكربلائي، البحر الطويل الشوط الكربلائي. نعم. حتى الوزن كربلاء. ثلاث قصائد وايد. كل الروادين. مئات القصائد. انا اعطيتك مثال حتى يبقى عندك ببالك. هذا المفتاح مالته احنا ما راح نستعجل، ناخذ من واحد ورا الثاني على كيف ننفذوه، وكل ما ناخذ من جاسم يا شباب الدين يبني ويا ضواعي. هسه مو بس هو كثير، انت من تجي حتى بالجسم من تكتب شوط كربلائي يطلع عندك اشكال والوان. زينب يا علي زينب خل مني وصيلة حدها ليك توجيها الدين خان وتحشمك والدها. زينب يا علي زينب من قاوضت والياها طلعت والقهر عاري يا حدا في لقاها صاحت صاحي خوي حسين صاحي المهر وياها يا زينب طاح ابو اليمه يا زينب سار
واخذ ماي ويانا جبت العطش ماري. احسنت جزاك الله خير. طبعا هو احسنت، انا هون احسنت بالتصرف اللي صرفته، تصرف جميل تلميذ من عندك، لكن هو هذا طريقه قراءه المقاصير مو هذا الطريقه. انت هذا المهم الغرض من الموضوع انه الان اصبحت عندكم درايه ان الشوط الكربلائي هو البحر الطويل. ممكن ان نفتح لي مجلس؟ نعم بس ما يوصل للنزله، ما ينزل به. ممكن باعتبار نفتح فتح مجلس اقرار البدايه. عادي يصير. يصير؟ ثقيل تقدر ليش؟ لانه ثقيل ها؟ ثقيل. طبعا اكو بالمدرسه النجفيه بعض الاحيان فتحه المجلس تكون عندهم تقريبا مهمه. شلون مهمه؟ يعني انا ملاحظهم بعض الاحيان لاطم في حسينيات وشايب يقرا ولا طامه تنزع بملابسها وتهيئ وضعها وهو يقرا بالفتحه. فتحه المجلس جاي يقرا بها والجماعه يتحركون عادي، يعني هي مجلس وهي يسموها فتحه احماء. الغرض من هذا انه انا حتى اوضح لكم انه ممكن انه تقرا في كفتحه للمجلس وتقرا قصيده في قصيده المجلس الرئيسيه، وايضا هو يهيئ النزله، ومن الممكن ان يقرا نزله فيما اذا صار سريع، اذا سرع الايقاع. فاذا الربط ما بين الايقاع الموسيقى اقصد والطور وتفعيله الوزن والوزن نفسه هن ذني الاربع مقومات اللي جمعا الشعر باكمله. ايقاع وتفعيله ومفتاح والطور عفوا والوزن. ذن الاربعه هن بهن يتكامل الوزن الشعري. لهنا اكو سؤال قبل لا انهي، سؤال عن الدرس الاول او لا الدرس الثاني؟ البحر الطويل ينقرأ فقط شوط كربلاء، لا ينقرأ اطوار. لا. ينقرأ اطوار. لا ممكن يمكن بالصبي. لا مو المقامات. ها. اطوار. اطوار لا اشكال، بس المهم ايقاع. بس هو ضبط ايقاع. ولا هو كل شعر انا قاعد اكرر اقول شعر موسيقى. نعم. كل شعر ينقري باي طريقه تريد، لكنه متى ما اجاد الملحن، يعني خلينا نقول الملحن متى ما اجاد الملحن تلحين القصيده. نعم، يعني هي مو القضيه مو مرتبطه بالشعر، لا هو قصيده. اكو قصائد طوال مو قصائد غنائيه مثلا، مع احترامي للمجلس مو اصلا ما قصيده ما مكتوبه لان تقرا ردا. تركت الخلق طرا في هواك وايتمت العيال لكي اراك. مو انقطعوني في السماء ولو لا بالحب اربا ما لما الى سواك. تركت الخلق طرا في هواك وايتمت قراها مو ميثم، بس هي قصيده طويله، لا هي مو ممريه بهذا الضوء. تركت الخلق طرا في هواك وايتمت العيال كي اراك الهي. هسه خلالها مقصور. احنا قلنا المقصور شنو هو؟ شباب الولد اللي كانوا ويانا بالدوره السابقه، انا شخصا قلت المقصور شنو بالنسبه للرادود؟ مقاصير بالقصيده. مقاصير شو اسميها؟ سميت لكم اياها؟ مسلم؟ لا. لا لا. ليش خلوه؟ ليش حط يعني الشاعر ليش كتب مقاصير؟ ترجع للبدايه. لا نهايه الابيات. قلت لكم المقصور للرادود كرسي راحه. ليش؟ لانه هسه قبل شويه قلت لكم البحر الطويل به 8 اشهر. زين هذا 8 اشهر بنعومه شو يصير؟ راح ينتهي. 8 اشهر بالبيت الواحد، اقصد بالنص الواحد. طيب هن 6 نصوص في 8 ينتهي مع مقاصيرهن، يعني حتى نفس ما يضل عندك. فالمقصور كرسي
راحة للرادود. حتى ليش الكرسي راحة؟ لأنه راح يقرأ جمهور نعم أحسن صح. ويرجع بعدين وين؟ على المستهل. يستاهل. زين عنده فاصل صار بين فاصل كبير زمني، فاصل زمني استراحة. بين ما يقرأ به المستهل عفوا المقصور والعودة إلى المستهل ثم العودة إلى النص، راح يصير عنده مساحة كبيرة بحيث أنه الرادود راح ماخذ راحته يتهيأ للنص الثاني. هاي لا تنسوا، مهمة لكم. المقصور هو استراحة الرادود، كرسي للرادود. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين، وببركة الصلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد